السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحية خاصة إلى كل رجال إب المحترمين الأعزاء الشرفاء، رجال إب المعروفين القبائل، أهل النخوة وأهل الكرم وأهل الجود. ليش؟ يعني الآن أصبح 70% أو 50%. ايش السبب؟ على اليوم شفتوا مقطع بانهم قاموا بالقبض على اخو حمدين عبد الرزاق المكحل، وقاموا بتهديد امه. صميل يا صميل، قول ان ابنش قتل نفسه. صميل يا صميل، امشي. انا اقول لكم يا اصحاب اب، انا اشتفهم، انا اعرف يعني اعرف ان اصحاب اب ما يبالوش ولا يخافوا ويقوم ضد الباطل ويكون من مكان يكون ضد الباطل. اصحاب اب معروفين بجميع انحاء المحافظات انهم ما يخافوش من اي انسان، حتى ولو كانوا معك، حتى ولو كانوا حوثة متحوثين. لا عند الباطل وقف، لا هنا ولا وخلاص. اعرف صحاب اب ما يديش صاحب بلاده ولا يرضى عليه ولا يخون مبادئه، واي حرمه داخل اب، اخته، كبير امه، صغير بنته. ايش السبب؟ ايش صار؟ ايش بقيبكم؟ قتلوا الرجال، ولا ظهروا قتته ولا ظهروا شيء، ولا وتشي تفهموا وتشي تصدقوا وتشو يعني البحث من عندهم دي شرح القتة من عندهم، ودي يحقق من عندهم، ومدير العمل من عندهم، وكل شيء من عندهم، وتشي تصدقوا. ايش بكم يا جنان؟ ايش من انا اشتي افهم المتحوهين دول الذين متعلقون بظاهر الطقم، ظاهر المسير اللي يدير قدسوا السيد البقرة الحمراء. ايش بكم؟ ايش من حبوب اللي تشربوه؟ ورجع النخوة ورجع الرجولة ورجع هذا الخبر كله وين صار؟ واحد متحدث رسمي تابع للحوثة ليشرح، وانا شاهد فيديو حقه يشرح ويتكلم انه قال بنص المقطع ببين لكم حمدي المكحل ويقفز من الطاقة ويطير من الطاقة. تابعت المقطع الاخير ولا طار حمدي المكحل من الطاقة ولا قفز من الطاقة، كلهم خرق، كلهم كذب، كلهم ابر مسفيه فقط لا غير. ولا ربي يشتي يفضحكم بقضية هذا حمدي المكحل، لا ربي يشتي يبين حقيقتكم ويخلي نهاية عليكم على يد هذا الآدم المسكين اللي قتلتمه، فترفضوه. لا، فوق هذا كله رجعتم تهددوا الأم، تختطفوا الأخ. ايش هذا الكلام؟ اقسم بالله العظيم انك اي انسان يكون من ما هو وايش مكان رجولته وايش مكان صفاته يرضى بهذا الشيء، سواء حوثي متحوث متعلق ماسك فتال كيف ما كان يكون، يرضى بهذا الشيء ويرضى على يعني نساء مدينته تهتان واخوه وانسان اكل هو يعيش يقتل وداري فاهم بالقصه ويحاول التغيير ويحاول علشان ايش؟ عادكم بلا رواتب حتى نعمة الله عليكم. من هذا الدكان تسرقوه وهذا الضريبة تبزوها، حتى على اصحاب مخيط الجزمات تبزوا عليه، حتى في مخيط جزمات عليه ضريبة. ما انا معترف بكم انتم، ما انا معترف بكم انكم دولة. وعاد السيد حقكم يطلع يهنجم ويصيح وما بيضرب بيد من حديد ويضرب الزب هذا يا سيد. ما انتش بارب سواء حقوا لك النهاج دول اتباعك متخلفين دول الامراض ولا ترقدهم. والله العظيم ودي رفع السماء يا قضية المكحل هذا انها بتوصل على دماركم على هلاككم، واذكركم الايام بيننا.
وبيتم تصفية مصطفى المعمري بيصفوهم كامل. هذا اللي دونهم توقيت سنتين سنة ونص إذا يتم إخفائهم. والأيام بيننا وانتم قدسوا السيد حقكم يا متحوثين. أسفي عليكم بس حرام تنطق بكم اسم الرجولة قسما بالله.